اسمح لي، اسمح لي مستر، اسمح لي. صاحبي بصح شوف، تصلح هنايا يا حبيبي. يا الوقت. صاحبي. خونا بالعقل، راك تهضر معايا قصتك. حبيبي عندي سمانه من اللي شريت. قصتك يا خويا، قصتك برك. هكا اللي تقيسني حبيبي. قصتك خويا، مشي بالعاني نقي يا اخي وزبيك. انا ما فهمتش قصتو، كنت ناكل ناس قصتو مش عارف هو. صاحبي ماشي هكاك صاحبي، تشتك في قصت شكون انت هذيك صاحبي؟ بصح انت كيف تهضر معاه هكا؟ واش بك يا اخي؟ يا حبيبي عليك. خلاص روح. دقيقة، هبط يدك تشكون. كيف هو ينقيها وينقي لك في الساحة من انت تجي؟ بصح يا صاحبي ماشي هكاك حبيبي، تشتك في الدلي. وكيف دلي صاحبي؟ الله يهديك خونا، الله يهديك. لا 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 لا، خلينا معليش. لا خلاص خلاص. طلع في يدك. خلاص خلاص. هضر معايا هكاك صاحبي. خلاص خونا، خونا خلاص معليش. يا ودي روح دي حكايتك. معليش خونا، معليش معليش، الله يهديك خونا، معليش معليش. انا قصتك برك خونا. يدك صاحبي، ما تخلصني مش تهضر معايا صاحبي، تهضر معايا هكا. استنى خلاص يا خونا، يا خونا، خونا نعلب، انا صايمين، انا صايمين، الله يهديك تا يا خونا. قصتك خويا اللي نقينايا. basket عندي سمانه من اللي شريتها. قصتك واش بيك؟ راك من نيتك تهضر، راك من نيتك، راك sérieux. معاك صاحبي. الله يهديك، شر قصتك واش بيك؟ صاحبي نهضر معاك. الله يهديك، خلينا منا. خلاك تطبخ فيا تايا. خلينا منا صاحبي، تبد من جهلي منا ولا راه نشد عليك. ابدا راه اخي الزبال، راه الزبال بعيد صاحبي، راه الزبال بعيد. الله يهديك خونا، الله يهديك خونا. ما شفت واحد ال sachet برك كنت داير فيها الزبل، ما شفتهاش sachet؟ ايه كنت داير فيها الزبل هنايا. على بالك واش بيك؟ ولا غير sérieusement من نيتك صاحبي؟ خونا قصتك واش بيك؟ مش تقيسني هكاك صاحبي. على بالي بلي يخدم صاحبي، بصح راني نهضر معاه هو. مش تقيسني هكذاك حبيبي. خونا خونا على بالي بلي راه يخدم صاحبي، راني نشوف. سلام سلام. هاك يخدم صاحبي. راني نخدم قصتك صاحبي، واش خاصك؟ ما خلينا نخدم حبيبي، راني نهضر معاه صاحبي، خلاك تطبع فيا انا. قال لي سقسيني هنا. علاش سقسيك انتيا؟ قلت لك ولا كش ما دار لك؟ ما تقيسنيش صاحبي، شكون انت باش تهضر معايا؟ بصح نسقسيك، انت تعرفني باش تهضر معايا هكاك؟ كيفاش؟ تعرفني انتيا؟ انت تعرفوا باش تهضر معايا؟ بصح صاحبي ماشي هكا صاحبي، ما هضرتش معاك انت حبيبي. خلينا منه، خلينا منه. يا ودي راه امشي انت صاحبي، انت بنادم انتيا. انت normalement تخلص باش تهضر معايا صاحبي، عرفني انا شكون. خلينا منه خونا، خلينا منه. قال لي راه ال sachet. ريح، ما تقلقش. السيد قال لي راه ال sachet، خليه يهضر معايا وما تجي يهضر معاه، تسمع فيا؟ خلينا منه. جيت في الصاحب تمام، هذا ما يصلحش انا حبيبي، مش بدل لي. وين يصلح صديقي؟ قاسني direct صاحبي، ما تخدمش انا حبيبي، يخدم هنايا. الله يهديك على بلي صاحبي، يا اخي يخدم على روحه. اخي انا صايمين صاحبي، تزبل normalement حبيبي، ماشي هنايا عندك بلاصتك صاحبي. لا لا صاحبي، ماشي نظاف نظاف حبيبي، لا غير يزبل حبيبي، ماكش تشوف. عبد الله، يا عبد الله اهضر معايا. هذا كي تشوفوا، هذا كي تشوفوا نجي نسلم على راسه، ماك علاش خشوي نقي هذا. عبد الله، عبد الله خلاص خلاص، هذا راه ينقي لك في فوقتك هذايا. خلاص خلاص، قلبي تهضر معاه تضربو مانيش عارف وصغيره وشباب. يدك صاحبي، مش طلع يدك صاحبي، وغير روح وما تشدو راه هنا كاع صافي. لا لا والله غير راقد، راهو يزبل صاحبي، ماكش تشوف. خبط يدك صاحبي تايا، كاع رانا صايمين صاحبي، ماشي غير انت صايم صاحبي. صاحبي basket شريتها سمانه حبيبي، basket غالية على اللبسه تاعك انت، واش بيك صاحبي؟ basket تاعي غالية عليك. شريتها سمانه خلاص هذه. على بليس صاحبي. الله يهديك، صح نقول لك. انا نهضروا، انت تقول لي فيهم اكشن ما فيهم اكشن. فهمتي والله عبد الله صايم. والله ما توشي. ها على ضربني هكذا. ها على ضربني. انا صايمين ما نضربوش، معليش. انت هذا تعال تجي تسلم عليه، هذا محمد. معليش نسقسيك، تخرج. اسمع، عندك circulation في مخك مش فاهم. احلف لي والله، احلف لي ما توشي. راسك خشين انت يا. ماشي question راسي خشين، انا نهضروا normal، مانيش ندابزو ولا. انت هذا من ضيق ما تهضر معاه هكا. عبد الله خلينا منه، عبد الله الله يحفظك. سقسيك est-ce que اذا من ضيق هذا انت تجي خلينا منه معليش. ما جاش فين تيجي يا الحاج. عبد الله الله يحفظك. وخلاص كنت جايز. واش قال لك؟ وسخني. قال لك اسمح خونا سوء فهم، سوء فهم. انا كي قصتك هكا، انا باش ناذيك ونسخر. حنوني هذا غبار يطلع يطلع. ما قصدي انا مش صدقني ما متعمد وليدي، انا على نضربك هكا نقيسك انا. الشمس يتبقى في يوني صاير. طلعوا ال niveau شوية من نيتك صاحبي. اسمع صاحبي، قسما بالله العلي العظيم غير روح. من الاخر. راك تهضر معايا انا نهضر هكا معاك من صاحبي؟ الاخر، انا نهضر معاك من دوك الاخر. قلت لك صايم لا ماشي لا انا. ماني صايم، انا نهضر معاك من الاخر. راك تهضر معايا ما هكا صاحبي؟ تعرفنيش حنوني. انت تعرفني؟ ما تعرفني. وين حوس تعرفني انت؟ حوس نعرف. شالو بابا روح. تهضرليش على بابا صاحبي. باباك مازال يصرف عليك. على بلاد صاحبي. انا نهضر معاك سيدي. خلاص نحيدك صاحبي، ما تهضرش معايا معليش. اقسم بالله العلي العظيم. معليش ما تهضرش معايا اقسم صاحبي. بالله العظيم نطلب منه السماح. ما تهضرش معايا صاحبي، معليش. نظافة سيد ماشي زبال. لا وش زبال لا، لا، صاحبي؟ لا، زبال هذا صاحبي. normal راه يمسح حنوني وما توسوس لي ما والو، ما تدخلش عبد الله، يا عبد الله، دوكا صاحبتي والله. ايوا. السيدة وين؟ شنو كون هضرت معايا direct شغل؟ انا تتفهم نهضر معاك هضر مع معليش يا. عطيتك الظاهرية ودي خلاص خلينا منها كاع قطعتني. والله كيف ضربني صاحبي على ارواح واضرب صاحبي. انا مسقم، انا مسقم، انا مسقم. لا لا، هذه الشهامه تاع الجزائريين، هذه الجزائري ما يحبش عمال نظيفين حقروا. ça fait plaisir كي تشوفوا وجوه كيما هكا. يا صاحبي هيا. خرجتنا كاع من لاكو صاحبي، صراحتك عباك باللي صراحتك يا حي، عباك باللي صراحتك. الحاجة الاولى انا نخدم في النظافة صديقي. بالمناسبة هذا يخدم في نخدم في النظافة. النظافة ونشوف السيد يقول له زبال والاخرين فايت مع صاحبي. ايه يا ودي راك سلكت ولا غير راك سلكت صديقي، من الاخر ولا غير راك سلكت. خاوتي هذو الناس هذوما اطهر الناس هذوما خويا من قلبهم، وفي بزاف صوالح هذويا. هذو الناس يساكريفيو ويتعبوا ويخلوا عائلات تاعهم باش ينقيو صوالح هذويا ويخدموا من قلبهم هذويا. تسمى c'est pas la peine نحتقروهم بالصوالح هذويا. alors ماذا بكم خاوتي تريسبكتيوهم وتعاونوه بكلمه بك ربي يعاونك هو يفرح بها خويا، وتعاونوا بال maximum تاعكم. والسلام عليكم خاوتي، ربي يحفظكم. ساعة فطوركم، ساعة رمضانكم. ويا خويا اسمح لي حنا. معليش. معليش. معليش.